إذا جاي على بالكم أكلة خفيفة نظيفة وتتحضر بسهولة ما إلكم إلا هالوصفة. فطاير البطاطا بالمقلاية أكلة جدا طيبة، ما دام بيها جبنة تشط وتمط فأكلة غير شكل. فضلا الإعجاب والاشتراك والصلاة على الرسول. خلونا نبلش مع بعض. أول شي رح نسمي بالله. وهن عندي كيلو من البطاطا، بعد ما قشرتوها وغسلتوها رح أقطعها مكعبات حجم وسط بس لتستوي بالسلق أسرع. رح أضيف بمية السلق ملح وأتركها لتستوي. وهون أهم شي تشوفوا البطاطا إنه استوت على الأخير. وهون بعد ما صفيتوها من مية السلق رح ارجعها على الطنجرة على حرارة جدا هادية لتتبخر السوائل والرطوبة اللي صارت موجودة بقلب البطاطا، وهاي الخطوة جدا اساسية. وهي وحارة رح اهرسها بالشوكة او بايد الهاون لتصير عنا كأنها مرهم. شايفين ما شاء الله بهالشكل. رح اضيف التوابل: ملح، فلفل ابيض، بابريكا حلوة، ثوم بودرة وكاري. وهون رح اضيف عليها نص كوب من الطحين، تحتاجوا اقل او اكثر بالعجن يبين معاكم. تمام، رح اعجنها لتصير عندي عجينة واحدة. اخر شي رح انعمها بمعلقة من الزيت النباتي، رح ادخلها على الفريزر ربع ساعة قبل ما نبلش شغل بيها. وهون رح امسح كف ايدي بالزيت النباتي. تمام، وناخد قطعة من العجين وابلش اعملها على شكل كرة. واهم شي تدهنوا ايدكم بالزيت مشان ما يلزق عليها. رح اخذ قطعة من جبنة الحلوم موتزاريلا، اهم شي تكون تشط وتمط. ونحشيها بالنص ونسكر الاطراف. نمسح كف ايدنا بالزيت ونبلش نساويها بهذا الشكل. شايفين ما شاء الله العجينة جدا حلوة وسهلة بالشغل وما تعذبكم ابدا. وهون الثانية اللي حطيتوا عليها القطع دهنتوها بالزيت النباتي. رح ادخلها على الفريزر نص ساعة لتبرد القطع وتتماسك. ممكن تفرزوها وامتى ما حبيتوا تطلعوا وتقلوا منها. وهون بمقلاية جرانيت او تيفال، المهم تكون ما تلزق. حطيتوا شي بسيطة من الزيت النباتي، حرارته وسط. تمام، والنار تحته هادية. رح انزل القطع وبس تاخذ اللون الحلو نقلبها على الوجه الثاني. وخلوا عينكم عليها لانه هي ما تاخذ وقت على الغاز ابدا. شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن. والله انه اكلة غير شكل. هاي خرج جوع اخر الليل. جربوها جدا طيبة. اكتبوا لي رأيكم حبايبي بالتعليقات. بالعافية عليكم يا رب.